السلام عليكم خاوتي، اليوم راح نهضرو على ال serin signé، كيفاش نفرقو بين ال mâle femelle serin. كيما تشوفو هذا mâle، دوك نشوفو كيف نفرقو بيناتهم. هاوليك هذا mâle، كيما راكم تشوفو هنايا الصفر اللي في راسو يجي حامق. هاوليك الصفر اللي في راسو يجي حامق حامق على تاع ال femelle. دوك نشوفو تاع ال femelle، هذا déjà فيه وجهو باين mâle. الفرق بيناتهم الصفر تاعهم، وهنا راسهم ال mâle يجي راسو شغل مبومبي من الفوق، والصفر تاعو حامق وخشين. الصفر هذا الخط اللي جاي قدام عينو. دوك نشوفو تاع ال femelle، هاي ليك ال femelle. دوك نشوفو هاي ليك ال femelle. femelle الصفر تاعها يكون بارد، صفر بارد ماشي كيما ال mâle. كيما راكم تشوفوا ها الفرق بين ال mâle وال femelle. شوف ال femelle الصفر تاعها وشوف تاع ال mâle. هاي الكادي femelle. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، و abonnez في la chaîne، وسلام.